في هذه الضاحية القديمة من تونس باردو ولد حمودة باشا الحسيني سنة 1757. في 6 مايو عام 1782 أصبح خامس بايات تونس. تميز عهده بالازدهار، انتعشت التجارة والصناعة، وأصبحت تونس مصدرا مهما إلى أوروبا. فقد صناعة النسيج حالة البلد، وتكرست الشاشية التونسية الحمراء في عهده، تلك القطعة الأنيقة المستجلبة من العصر الأندلسي. خلال حكمه أصبحت تونس من أوائل الدول التي استخدمت التطعيم ضد الأوبئة. البلد الثاني الذي يحلق المنطاد في سمائه كانت تونس في عهد حمودة باشا. عام 1814 وفي آخر يوم من رمضان توفي حسب إحدى الروايات بدس السم في قهوته من قبل قائد مماليكه وطبيبه الإيطاليين. تحت ذريعة الخوف من عدوى الطاعون أحرق البنادقة في مالطا سفينة تونسية بعد عامين من تولي حمودة باشا السلطة. انطلقت حرب استمرت 8 سنوات، انتهت بسحق أسطول البندقية ودفع تعويضات إلى تونس. بعد عام واحد وصلت سفينة عثمانية إلى طرابلس، نزل منها مبعوث السلطان الذي تلا فرمانا ينهي سلطة عائلة القرملي ويعين علي برغل على ليبيا. غزا برغل جزيرة جربة. أصبح حمودة باشا مضطرا لحرب صريحة مع الدولة العثمانية استمرت 3 سنوات، أسفرت عن دخوله طرابلس وخلع برغل وتنصيب حاكم موالي هو أحمد القرملي. عام 1807 خاض حربا أخرى مع باي الجزائر أسفرت عن نصر كبير. أسقط حمودة باشا آخر مخاوفه العثمانية بسحق ثورة جند الترك قبل موته ب3 أعوام، ليكون قائد تونس الذي انتصر في كل حروبه. كانت تونس لعقود إيال عثمانية. في يوم شتائي من سنة 1792 دخلت سفينة تونسية هذا المضيق البسفور. رفض قائدها الوزير التونسي يوسف صاحب الطابع تنكيس العلم التونسي، وقال كلمته الشهيرة: يتنحى راسي والعلم ما يتنحاش. قبل ذلك ب3 أعوام كان حمودة باشا قد رفض منح أي أموال للدولة العثمانية. في الجانب الآخر من الكوكب كانت الولايات المتحدة ترغب في عقد هدنة مع تونس لوقف استهداف سفنها. حمل الأسطول التونسي الوزير سليمان ملي إلى واشنطن وحضر وجبة عشاء في البيت الأبيض. تم تأخيرها حتى الغروب بسبب صيامه. أصبح ذلك الإفطار أساس التقليد الرئاسي لإفطار رمضان في البيت الأبيض. بعد أشهر بعث حمودة باشا برسالة إلى الرئيس جيفرسون يخبره أن تقرير وزيره عن الزيارة كان إيجابيا. ترك حمودة باشا آثارا كبيرة تليق بتاريخه. هذا المسجد الذي بناه في نهج القصبة شاهد على جزء من تاريخه، وهذا المسجد الذي بناه وزيره يوسف صاحب الطابع يمزج العمارة الإسلامية بالإيطالية. برج العربي بالدندان بولاية منوبة ينتمي إلى هذا العصر. قصر الوردة الذي كان يسمى البرج الكبير شاهد آخر تم تحويله إلى متحف لتاريخ تونس العسكري. سوق الباي المحاذي لداره كان خاصا بالسجاد والأقمشة، ويصب فيه سوق الشواشية مقر صناعة الشاشية، وأصبح الآن سوقا للذهب والمعادن الثمينة والتحف. هنا في الطريق الرابط بين تونس ومنوبة سبيل حمودة باشا الذي هيأه للمسافرين، وكان يضم مرافق لراحتهم. شيد أيضا الأبراج الدفاعية وأقام سورا على العاصمة، وجعل مرفأ حلق الوادي واحدا من أهم الموانئ الصناعية في المتوسط.